صباح خير. عليه هكا البارح كلولك راسك عليا فرطاس. قل الحبوبات، قل لهم صباح خير، قل لهم انا اسمي سكر، قل لهم ايش، قل لهم صباح خير. صباح خير. اليوم النهار الثاني الصباح نصبحوا على الطاقة الإيجابية هذه. المشاغب هذا ديما يخرنن، ديما مشاكس، هو عنده خصة الزين روعة عسل. وسخفني البارح، شدوا قطو وسكليل وفرتو، والله سخفني. ريكم الطاقة الإيجابية اللي صبحت بها الصباح. ديما direct باش ندخل معاكم في الفيديوهات باش نبدل طريقة المونتاج، نحاول ما نقعدش نعمل في مونتاج نتاع تسجيل، راني بالحق نضيع فيه برشا وقت، وانتوما على عزازتكم وعلى محبتكم وانا نحبكم برشا، باش نرجع بشوية بشوية. donc نحاول الفيديوهات الكل تكون بصوتي، وانتم تعودتوا على صوتي في عزيزه. donc كي نبدا هكا نحكي مباشر نحس روحي spontanée اكثر. هذه حالة كوجينه الصباح، توا 9 متاع الصباح. ورت الصابون، ماكينة الصابون طليه الاولى، وتوا باش نغسلوا المعون هذيا بعد شق الفترة ما نسيت شيره. راح نميل في راسي ونقول ما ثماش شكون كيفي. شوف الغاز صباح، فاضت القهوة سالش شربتها بنينه تهبل، ومش مشكل نعاودوا ننظفوا الغاز. المرة هذه ما نستعملوش produit، نعديو مسحه خفيفة خاطر هو بطبيعته البارح نضاف. بسم الله وبالله. برشا جو في الماعون. بسم الله وبالله. يا ربي توكلنا عليك والأعمال عليك، ربي تسهل فيه. ديما نقول يا ربي تسهل يا ربي تسهل. هاي ماكينة الصابون قامت تعيط وكنت مرتاحة، أنا قمت نحكي وماكينة الصابون ولا تقول لي وين زاده وين زاده وين قاعدة نعاون فيك. هاي ربي يرحم والديهم الناس اللي عملوا الماكينات، يريحونا بصراحة. ايه اللي مش فاهمته bon توا انا دار كري الحقيقة ما نجمش ننقد اللي بنات الدار هذه خاطر هي spécial الكري. ايه ما فهمتش علاش ديما اللافابو واطي، علاش يقولوا ثما standard؟ ليه سامحني نسال الكل مش فرد طول. تو انا اللافابو بالنسبة لي انا مقلق، ظهري يوجعني، وجيعة الظهر الكل جاي من اللافابو. مش عادية الحكاية. نعرف اللي معظمكم تغسلوا الماعون بعد شقه الفطر direct، اما بس انا ménage ومعاها شقه الفطر تاها، ديما نحب ديما نرتاح نلمو مع بعض الماعون. شفتوا انا شريت لصحنه ال bleu، خاطر انا عندي bol كبيرة في ال bleu وعندي صحافي اظرف من هذو وصحافي صغار، شريتهم كلهم من عزيزه، والمرة هذه جابت اللصحنه مالاش في بالكم. ها جو بالضبط مع ال service، والله طلعوا يهبلوا. باش نقعد نحكي باش نعدي الفيديو كامل ولا نغسل الماعونه. يلا شبيه سكر شبيه، اشكي اشكي، بسم الله عليك بسم الله عليك. هكيك راهو خرني يلقاني نحكي يحب يحكي معايا، يقول لك مع شكون تحكي هذه وسيسه، خاطر نحكي معاهم سنسمع اللي هما يفهموني نفهمهم، donc يقول لك هذه تحكي معايا. حيوانات بسم الله ما شاء الله عليهم. اوه باش نقعد نخرف عليكم انا توا، خرفتم قسيسيه. بالنسبة للزازوه بالوقت ريت كي غسلتها بالوقت نشف بالوقت، ما تخليهيش راهي تصدد لك برشا. تصددت لهم اللي عنده humidité في الدار c'est normal باش تتصدد راهي، فهمتوني؟ اذا نظفها مليح نشفها مليح. عندي اختها في البرونز وعندي اختها في ال argent، كل عام نشري زازوه من عزيزه، كل مرة يجيبوا له نشري منه. حقيقة كي تعملها هكا بال façon هذيا حتى كتبق البنات وكالفازات يبقى لبسها عليهم. voilà ها هيك نظافت وشيحت وجوها به. كملنا غسلنا الماعون، جبل الماعون ساعة ونص وانا نغسل فيه. وكما قلت لكم البارح الغسالة يلزمها تتنظف زاده، l'objectif نتاع اليوم، ونمشيو ال marché نقضوا اللي كتب. بالنسبة لدبارة اليوم سهلة، عندي السلطة، جوي أحلى جو، donc juste باش نزيد ال plat principal، باش نعمل مقرونة زعرة. باش نغسل غسالة الصابون. قداش الوسخ وهي في وسط الصابون، اما انا نحب ننظف ساعة البراني، خليها مسكرة وننظف البراني. شوف، انا ما نحطش الاومو، نحط ديما liquide، خاطر liquide باللي ما فيهوش calcaire كما l'Omo. مو في برشا يهلك الماكينه. donc ماذا بيكم ديما تحطوا liquide، produit liquide خير من البودر. voilà، وهكا كملنا الغسالة، نظفناها، جوها أحلى جو، نظيفة تشره. هذه الضيفة كل يوم تعيط لي من وراء البيت، بالحق تعيط لي، سميتها تركية. أول ما جاتني حبلة، سكنتها بحذايا 3 أيام. بالطبيعة أنا عندي زوز ذكورة ما نجمش نقعدها، مسكينة قعدتها في l'entrée هنا، وبعد سيبتها قلت إن شاء الله تلقى ما شكون ينجم يتكفل بها. ما نعرفش صغارها لاباس عليهم ولا ماتوا، اما سبحان الله كي الطقس تحسن ترجع لي. كانت période هيك المطر ما تجيش، كل ما الطقس يتحسن تجي تقعد قدام الباب وتعيط، تسمع صوتي تعيط لي، نحل لها الباب هذاك الخطا اللي تاكل فيه، نحط لها اللي كتب من ربي تاكل، وبعد نسيبها تمشي على روحها. ساعات تجيني مرة في النهار، ساعات مرتين، ساعات 3 مرات، هي وشنو يخطر لها. حسيل وحنينة حنينة البنات باش نحكي لكم. سميتها تركيا. تركيا توا اللي هي بالماكلة حتى من 5 تو. تركيا ورينا زينك تركيا، تنوريكم من بعد. خيتي خيتي خليها تاكل صحة وبشفاء. تركيا إسي وريني زينك للحبوبات قلبي. شو بربي هذه تعيش في الشارع يا رسول الله، ريح سل ريح سل ريح حنينة. تركي هاي bye bye، هاي هاي روحي bye bye، هاي يا قلبي، هاي هاي كي تجوعي شبيه، هاي bye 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 يا روحي، bye bye يا عمري bye. طقس شوية ريح أما الشمس ça va، باش نمشي نقضي أنا توا 11 متاع الصباح. فلفل تاخذو ب3000 كي يبدا معاه طماطم ب1500. باش باهي هذايا الفلفل وهذا الطماطم، وباش تعمل وباش تعبي لي جلبانه. هات كيلو البطاطا دينار و200. السلام عليكم، قد ايه الفريز؟ 6000 رطل. نجم تعطيني نص رطل؟ اعطيني نص رطل. كيوي قد ايه؟ 1500. شريت التفاح بالفرس الكيلو على 3000، مش خايب. وخذيت الجنارية الكبيرة هذه ربع على 1200، هذه ب2000، تشري فيها ب700 في الأيامات العادية. في جلب 2000 كان شفتوا الخس محلول وصغيرة قضية 1500. وخذيت القضية المحشي القرعة 6000 الكيلو، والبتنجال ب5000. وخذيت الفلفل، هذا الفلفل عندي برشا ما ريتوش على خاطر ما نمشيش لل grande surface ما ريتوش الحقيقة. خذيت زوز وزوز هكا. الفلفل كيلو نتاعو ب8000، هذوما 4 قرون جوني رطل ب4000. الجلبانة حكايتها حكاية. ثم مرة سألتني، أكيد هي تتفرج في القناة بالزهر، قالت لي أنت اللي عندك قناة؟ قلت لها أي. كانك تشوف فيا قل لي، اكتب لي في التعليق قل لي أنا. سألتني مرأة بجنبي قالت لي قداش الجلبانة؟ قلت لها ب6000. هي بعد ما قالت له وزعتيني كيلو، قال لها ب7000. تلفت له قلت له ما قلت ب6000؟ قال لي ليه ما قلتش؟ قلت له ليه قلت؟ نطلعش كذابة توا نحنا في رمضان. قال لي ما قلتلكش كذابة، ولا حسب لها 6000 وأنا خذيت بعدها زاد الجلبانة حسبها لي أكيد ب6000. وهي غالية 6000 على خاطر قبل رمضان شفتها ب5000. خليها في ال sachet باش كل مرة ننظف شوية. نفس الراجل اللي يبيع في الجلبانة يبيع في الفلفل والطماطم، قال لي تاخذ طماطم على 1500 نعطيك الفلفل، نحسب لك الفلفل على 3000، sinon باش تاخذ فلفل وحده يولي 3800. الطماطم بالطبيعة على السلطة المشوية، اما غالي quand même، ما ثماش هكا. الناس الكل قضات قبل رمضان ولا اول نهار في رمضان. ربع البسباس ب2200، اغلى ربطة كلافس شريتها في حياتي 800. الثوم ل100 غرام بدينار، هذوما 200 غرام، فهمتش كيفاش 200 غرام فيهم أربع كعبات 200 غرام. معدنوس الربطة على 600. هذه الأسوام متاع الخضرة في marché الزهروني نهار الجمعة. recette اليوم tagliatelles au poulet ومعاها الشامبينيون. خذيت باكو tagliatelles، خذيت barquette على مياتي هذه ب 2500. خذيت شوية زيتون مقصوص، جبن نغني هذه quatre fromages، غشني ما حطليش quatre fromages، هذه ماهوش quatre fromages. الغشه من الباب الواسع. وخذيت الفلفل المهروش. شريت دجاجه متوسطه ب 21 دينار. القضية هذه تكلفت لي 80 دينار. تصوروا انتم مصدومة شنية، ما مشيتش حاجة كبيرة معناتها. كهاو هنا نساع الجيران. هلوف بندق، اغزر لي بندق، اغزر لي هلوف. قبل ما ننظم القضية متاعي وقيد باش ننظف ال frigidaire. ال frigidaire معبية surtout ال congélateur، donc باش ننظفها وهي تخدم. كل ما نعمل حاجة نرجعها لبلاصتها. L'étagère بال brosse à dents حكيته مليح، من بعد بال produit نظفته وشللته. بالطبيعة الحاجة الباهية في الفريجيدير اللي vite fait تنظف فيه، ما تقعدش تحك برشا، ما تضيعش برشا وقت. اللي عنده فريجيدير كيفي انا Beko النوعية هذه، بربي يقولوا لي كيفاش يلزمني ننظف ال congélateur، يلزمني نحي اللي هذيك الطبقة هذيك بال vis نحا. شوف تحتك قداش لقيت وسخ، حسيلو فيه برشا دم جامد تاع العلوش ومتاع الحوت. بال brosse à dents صدقوني رحمة vite fait و les produits نظفته مليح. انا خايفة الفريجيدير تبدا تخدم وانا ننظف فيها، الحقيقة خفت لا يضربني الضوء اولا، وثاني حاجة خفت لا تفسد، surtout ثم اللي هذيك الطبقة اللي في ال congélateur نحاها بال vis، هاني رجعتها توا ونزيد نعاود نسكرها بال vis ات. هذه الطبقة اللي حكيت لكم عليها. اللي عنده فريجيدير كيفي ينورني، يعني بالحق est-ce que risque اللي انا ننظف الفريجيدير وهي تخدم والا عادي؟ العباد كلها نظفت الفريجيدير قبل ما يدخل رمضان وانا هاني معاكم ننظف كل مرة حاجة بحاجة. عندي برشا charge تاع خدمة، عندي برشا charge في حاجات أخرى، donc ما خلطتش. اما ميسالش، هو اجر عند ربي انك تبدا صايمه وتقضي وتنظف وتعبى على الاخر، اجر اجرين. راه اللي ما نظفش قبل رمضان او معايا يتشجع كل نهار ونهارو. كملت نظفت فريجيدير ونظمت قضيتي، وتوا باش نتعداو ادبار شقال الفطر. زربني الوقت ما صورت لكمش كل شيء. قاعدة نلم في الماعون. ان شاء الله غدوة ال programme باش نبدل الطبقة، خاطر ça y est تقطعت، شفتوا تقطعت منا ومنا، donc ça y est لازمها تتبدل. باش نعمل tagliatelles، هذه القضية متاع tagliatelles، وهذه باش نرجعوا لبلاصتو. اليوم ال service الدوري باش نغسل ال service وخليه يستقطر على بكري. دبارتي اليوم سهلة مهله، تاخذش برشا وقت. عندي ستر متاع دجاج مفوح في الزيت زيتونه والبصل والثوم والمطارد، حطيت فيها المطارد انا والكركم. حسيلو نعملو مقرونة زعراء. شفتوا فيها الملح، فيها الفلفل الاكحل، شوية كركم، حطيت فيها البصل والثوم، يلا بالطبيعة زيت زيتونه. نعملو طلع عليها. اي سيدي، لقيتها طابت، قسمتها بالطبيعة على اثنين، وتوا باش نزيد crème liquide. Voilà، نحطو طنجرة فيها الزيت، حتى زيت زيتون هنا يسخن، وباش ن sauter ال champignons. نحط شوية فلفل اكحل، شوية ملح، ون sauter على نار واطية. كملنا سوتيناه، توا نجيبو الطنجرة الأخرى، نرجعو الطنجرة متاعنا ونصبو كل شيء على بعض. وبعد ما صمت طلية اللي توا باش نحط فوقها ونخلطها ونشخشوها بال fromage bien sûr، ونحرك كله مع بعض. والطلية متاعنا حضرت، نودكم ولا نشهيكم. تسناه في ال four شوية à peine، طن وكبار وجبن وعظمة عربي. Voilà، حطيتها على papier cuisson. يلا لل four. عملت سلطة de fruits. الطرف هذا يمكن تكلف لي أكثر من 10,000، فيها دقلة و fraise، banane، تفاح، كيوي. نعملها شوية عطرشية بلا سكر. وتوا جينا وقايد تزيين الطاولة، فرشت ال nappe جديد وال sous-table هذوكم عندي من قبل، وحطيتك المعون ال doré، صدقوني مضخامة ضخامة مش normal. السلايط هذوكم من أول نهار، عندي سلطة jardinière، عندي سلطة أم كحورية، سلطة مشوية، بريكة في ال four صحيا بالحق. ناخذ خبز spécial. الطليات اللي نسيت ما قلت لكمش فيها رشة معدنوس، هي normalement راهي بالسبناخ تجي، ما انا ما عنديش سبناخ حطيت معدنوس. صدقوني بنة بنة عالمية. زينة الرمضان زينت بها طاولتي هذه التمرية محليها متاع الرمضان. حسيلو البنات الطاولة عشقتها بالحق، تفننت فيها وعشقتها. بالنسبة للصالة ما زينتهاش بالباهي، حطيت ديكور خفيف بجنب table TV، هذه شريته عام ناول، جبتو نزينو كله في ال doré. هذه المبخرة المرة هذه استعملتها كون فانوس، هذوك مشيتهم ça fait longtemps. وفي السهرية حطيت القهوة العربي كالعادة في الززوة متاع عزيزة هذيك ال doré، و salade de fruits وزليبي هذيك ما تغيب على حتى سهرية. قهوة عربي نودكم ولا نشهيكم. ان شاء الله الفيديو متاع اليوم خفيف ظريف، ان شاء الله نكونوا افدتكم ولو بقليل. كان وصلتوا لهنا في الفيديو نحب نقول لكم راني نحبكم برشا برشا، نستنى في برشا تعليقات من عندكم تشجعوني وتحفزوني باش نهبط برشا فيديوهات. في نهاية الفيديو استودعكم الله، ان شاء الله صيامكم مقبول وذنبا مغفور. نخليكم في امان الله، بسلامة الناس الكل، و bye bye.